Hi صبايا، أنا سارة. اليوم عزيزاتي بهذا الفيديو جايبت لكم تمرين سوبر رائع، رح تحسوا بمطر البيت فعليا وحرفيا ب 16 دقيقة. تمارين بدون قفز وحركات جديدة دائما وأبدا مثل ما تعودتوا من سارة Pop Fit. So إذا كنتوا جاهزين خلينا نبلش فورا. الحركة الأولى فوق وبنقعد على مؤخرتنا، فوق وبنقعد على مؤخرتنا. برافو عليكي. طبعا ما في داعي كتير تفتحي رجليكي، ريحي وامشي، خليها بس هيك راحة حركية. ما في داعي كتير تفتحي رجليكي تبعدي، لا. مرة ثانية بنقعد على ركبتنا. آخر وحدة. Okay، نرفع ومندور، الطرف الثاني نرفع ومندور بسلاسة أكثر. فيكي تعمليها بدون ما توقفي. بعرف شوي بتخربط لحتى تتعودي عليها، لكن صدقيني جدا رائعة. Yes، برافو عليكي. هلا بنجي بنمسك كوعنا، بنرجع لورا وبنفتح سهم. Okay، بنمسك كوعنا، بنرجع لورا وبنفتح سهم. Yes، سهم. Yes، امشي. نجي كوع وبنفتح سهم. وريحي نفس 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 عميق من انفك. Yes. 2 3 4 go. بطنك جوا. ريحي. برافو عليكي. Squat يمين، squat يسار. تفشي مؤخرتك لورا فعليا. Yes. وبننزل وبنفتح وبننزل وبنفتح. حركة سارة pop fit الشهيرة. جو. طبعا بهي الحركة يكون قدمك عم يتطلع للأمام وبطنك جوا. عقرب الساعة، قدمك للأمام، بطنك جوا، تحسي بالجانب للمؤخرة، وبنفس الوقت ذراعين. أنا ما بعد أستحمل شيء كذا أبدا. No way. 3 4 1 2 1 2 3 4 1 2 1 2 3 4. Yes yes. 1 2 3 4. Yes yes. 1 2 3 4. ريحي. Okay, up, back, ارفعي. Alright, رخي رجلي. Up, back, ارفعي. Up, back, ارفعي. Hop, back, ارفعي. Up, back, yes. تك, تك, تك. Woohoo! Good, good, good. Up, hop, up, hop. حاولي لما ترفعي رجلك لورا تبرمي شوي مشط القدم لبرا. طبعا دائما نتذكر انه بطننا مشدودة ونرخي الطرف يلي واقفين عليه. انا فخورة فيكي. نفس نفس. 1 2 لمسنا لمسنا. Up 1 2 لمسنا لمسنا. Up 1 2 لمسنا لمسنا. برافو. 1 2 لمسنا لمسنا. 1 2 لمسنا لمسنا. حركة الذراعين أسرع. ذراعين. هلا الدوائر بالعكس لورا. أسرع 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 أسرع. Yes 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 yes. 3 2 1. وهو كفك كفك 2. So عزيزاتي هذا كان كل شيء لليوم. إذا عجبك الفيديو لا تنسي تعملي اعملي like إذا حسيتي حالك عرقتي بهذا التمرين القصير، ولا تنسي تشوفي فيديو الديتوكس. بحبكم كثير، بشوفكم بعدين. Bye.